قول لي مسجل باباك ايه على الموبايل؟ داد. ايه ده؟ داد؟ ايه داد ده؟ مع البحر. فين بابا؟ مع البحر. ابويا الحاج صاحب البيت. اسميه المخابرات بقى المره الجايه. طب ليه قلب احمر؟ ايه بيديك مصروف كتير ولا ايه؟ والله بيديك كام؟ ده احنا هنسجل كلنا رقم بابا دلوقتي. هي تلاتة ونص. انا عشان مش تلاتة قاعد معاهم. إيه؟ انا قاعد 3 ايه؟ 3000. 3000 في ايه؟ اكيد مش 3 مليون. 3000 مصاريف جامعه سكن. 3000 ايه في الشهر ولا في الاسبوع؟ في الشهر. حلو، انت لوحدك بتاخد 3 ونص؟ طب بتعمل بيهم ايه بقى؟ ادي اهو طالع معاهم. هتعزمهم كلهم؟ هعزمهم على الثلاثه دي بقى. معيش انا الشهر كله بقى شهر. طب وبابا عارف ال 3000 دول رايحين فين؟ طبعا يعني عارف فين بقى؟ شويه سكن. ما انا بقول له اكيد يعني ما دول 3 مش هصرفهم كل يوم طالعه. هي تاتا على القد. بابا عارف بقى ال 3 دول راحوا فين؟ راحوا لي.